Maybe you should pull the fucking trigger. Pull the trigger. Nobody gonna do fuck. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا عيال، مقطع من جديد. ان شاء الله هذا المقطع راح يكون عن تجربة الشاحنة او هاي السيارة. طبعا معروف منها في اكثر، مثل ما شايفين هاي معروفة عند الكل، يعني اكيد اللي معاه فلوس شاريها. طبعا يا شباب هاي المدرع كيف جبناها؟ طبعا يا شباب هي الها glitch، بس لحد الان هو هذا صاحبي ملاقي ال glitch، بس المشكلة عايزين 4 اصدقاء، والاربع اصدقاء ما فيش، قليل يجوا، عشان كده مش عارفين نعمل glitch. فاللي عايز يجي يعملوا معانا، وهاي ما عليك غير تحط ال ID تبعك تحت وتيجي تسويها معانا، كده بنكون 4 وبنسوي glitch وبتاخدها دي في مصاري. okay يا عيال، دي والله انه الاصلية دي لسه ما نزلت. شفتوا كيف مدرع وكده؟ okay حفظتوا شكلها، خليني اورجيكم على الموبايل. صح ولا يا كوكا؟ دي مزبطة، دي مزبطة، او اللي مزبطة والعادية الاصل ما فيك تزبط عليها. بس شايفين بعدين ادخلها لهم الجرس. شايفين يا عيال؟ شايفين يا عيال؟ شايفين مش مدرعة من هنا، ولا في مدرع السلاح من هنا، ولا مدرع الازاز. على ال PlayStation بس عشان ما حدش يقول ان احنا على وهي بس على ال PlayStation يا عيال، ما بتزبط لا Xbox ولا الحاجات دي. okay يا عيال، اول شيء رح نعمل تجربات فيها. طبعا يا عيال في منهم بيقولوا انه رح يكون سعرها بين 3 ل 4 مليون لانه مدرعه، وحنعمل هلا تجربات عليها ان شاء الله. okay يا شباب، اول مركب شوفوا محلاها كيف تضوي الالوان من تحت، مزبطها صاحبي 100 100. شفتوا؟ شفتوا يا عيال كذا؟ شوف شوفوا خارقة السيارة، طبعا جميلة ووحشة يعني السيارة. okay يا عيال، الحين رح نبدا بعض التجارب اللي هي اخذ هاي السيارة ويضربني وانا فيها، شوف امتى بتتفجر الوقت. okay يلا، انا احط نفسي هنا بعد شوي عشان ما نكسر سيارة اللي بعدها. okay يلا يا كوكا، انزل انزل اركب السلاح واضرب. okay قشطة، السلاح ما تضربنيش، انا اضرب السيارة، اضرب السيارة وشوف امتى تتفجر بنفس الوقت. okay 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 okay، والله بتمشيني عن اوف اوف. اي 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 حلوة تمام. okay سلاح اقوى من العادية، خلي بالك. السلاح قوي الهدي. okay سلاح ليها سلاح تاني يا جماعة هينزل، بس هو لسه مش مفتوح عشان كتاب glitch. طبعا يا شباب هاي بال glitch فموش نازل معاه السلاح. حلو، يلا التجربة الثانية. التجربة الثانية يا عيال اللي هي امشي انا ماشي وهو يضرب علي في السلاح. okay انا راح يا كوكا، انت خليك ما تتحركش، انا حمشي وانا جاي في الطريق وانت تضرب علي، حشوف عين على الازاز بتاعي. okay حلو تمام. يلا جاهز انت؟ انت على السلاح؟ يلا انا ماشي، اضرب اضرب ابدا، حاول تأذيني الازاز، حاول تجيبني. okay والله بتفرطك فرط. wow okay خلينا اللفة الثانية. okay اي اي ده حتفجر. اوه الشنطة طار، كل حاجة طارت يا الهي. صعب انك تنزل على الازاز، بس سهل. هي صعب تنزل على الاشياء على الازاز صح؟ بس صعب. يعني تقريبا اذا اجى 10 طلقات عليك خلاص انتهت السيارة، انتهت يعني، انتهت. لو جالك طلقة واحدة في الراس هتموت. صح، طلقة واحدة او حتى على جسمك، يمكن طلقتين على جسمك انتهيت يعني. okay عيال هلا خلينا نجرب والحسم الاخير. لا لا جتني فكرة يا عيال، قبل الحسم الاخير جتني فكرة. شو رايك يا كوكا نجيب السيارة هذه؟ okay في عندنا هون سيارة ونطحنها طحن، يعني انت تحصلني في زاوية وتضرب بعد. شو اذا حتعمل ايه؟ okay حط حالي في حل، انا هنا ثواني. محمد ينفع تيجي ترن على لسه؟ okay ايش؟ نعم؟ رن على لسه لسه. okay اطلع معي، طيب اطلع اطلع معي، لازم تطلع معي، اطلع اطلع رنك على لسه عشان تروح الشرطة. okay يا عيال قشطة، انا روحت وانا okay طيب يلا. okay انا احط نفسي هنا يا عيال، استنى عشان يكسرني. okay انت فين يا محمد؟ انا هنا شايفني؟ انت انا غير تحصلني في الزاوية، تيجي علي مسرع وتضرب. okay اوف wow خبطة واحدة. كمل تاني ولا؟ عيد كمل كمل. ايه ده؟ تعال علي من العرض يا كوكا، روح روح. ايوه ايوه كده تعال، ايوه ارجع ارجع ارجع، ايوه يلا. الله يستر يا عيال. wow طب يلا روح كده علي، تعال يلا يلا يلا. يا الهي حاول حتى تتفجر، يلا حتتفجر، بتقول انا بقول حتتفجر. انا déjà لو عايز افجرها نوريهم من دون سلاح. okay يا عيال، وفي ميزة نسيناها حوريكم اياها. okay يلا كوكا، اخر ضربة، اخر ضربة. okay كمان، يلا كمان كمل كمل كوكا، اخر ضربة، هذه اخر ضربة. محمد لو واحد اخر ضربة ضربة عملت له كده خلاص عربيته ماتت. يلا اخر مرة حتتفجر، حتتفجر اخر مرة. wow wow. تعال علي من العرض، من العرض، من العرض، من العرض، من العرض. okay الله يستر، الله يستر، الله يستر. wow يا الهي، اخر مرة. طلعنا كل حاجة حتى البيت. يا ايه ده، يلا يلا بوف. يا يلا، طب اضرب طلقة كده علي او لا، خلاص اعمل ايش؟ مش عايزة تمشي. okay wow على المنظر. okay مش مهم. okay الحاجة طب شو رايكم يا عيال نخلي هاي الدبابة للاخير؟ حجيب سيارة تانية اللي هي خليها مفاجأة ونشوف مين اول. يلا وبرجع لكم. okay شباب، هيك رجعنا منكم. طبعا مثل ما شايفين جبت ال Insurgent دي، يعني دي من يعني من اقوى السيارات في اللعبة، هي واللي مع كوكا والهي من القوايا اللي مدرعين كل شيء. حنعمل عليها تجربة اللي هو قد ما في يضرب علي طلق، مش علي، على حوالي، على حوالي، مش على عندي. يلا يعني هضرب على عربيتك. okay اضرب على عربيتك يعني؟ مش علي، على العربية اي، بس مش علي. okay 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 كده اجت فيني، اخترقت. كيف اخترقت؟ جت فيني الطلقة. انا لما مش عارف. طب okay stop stop stop. okay عيال، عشان تصدقوا الازاز ما اتكسر، صح؟ الازاز ما اتكسر. شفت دمي كيف ناقص من شوي؟ الازاز ما اتكسر. كيف كيف جت علي؟ انا مش اخترت الباب. طب ارجع كمان كوكا، ارجع مرة ثانية. اضرب في على الباب، كله على الباب، مش الازازة، كله على الباب مش الازازة. طيب الحتة دي على الشمال شوي كوكا، على الشمال شوي، على الشمال، على الشمال، مش يمين، شمال، على الشمال، شمال شمال. ايوه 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 هنا. غريب. okay طب stop. okay حاول كده، مش شايفني انا، حاول تجيبها في الازاز. انا كده حاول. الازاز؟ عندي. دي انا سايق قد ما في. جابني. جابني، جبتك والازاز ما اتكسرش. والله؟ تعال بص. okay جاي. no ما اتكسرش يا حبيبي. wow يا والله السيارة حتكون تحفة، حتكون، بس سعرها حتكون غالي، يقولوا مش متوقعات يعني من 3 إلى 4 مليون. مش أكيد طالما Rockstar هي مش هم اللي مش أكيد طبعا يا شباب، توقعات هاي اللي عم بقول عنها. okay والله يا عيال، يا إلهي يا شباب. أوه. okay الحين ما اتكسرش. تعال بص، شوف، تعال بص على الإزاز، على الإزاز. okay كيف؟ ايه ده؟ والله ما تكسرش. ايه والله شكلك قتلتني من الخرق اللي هاي هنا من هون. okay الحين يا عيال هو ميزة هاي ال Insurgent كمان اللي مع صديق هاي الزرقاء يا عيال، انه الها بتحط قنابل من ورا. اطلع يا كوكا فيها، سوقها، مش تركب ورا، سوقها. بتحط قنابل اذا بتمر عليها بتتفجر. okay امشي وانا امشي. ايوه يلا اطلع من هنا، اطلع وامشي، اطلع وامشي. okay انت ما عليك غير تبدا وتقول لي امتى حبدا احط. okay طلعوا منيح. يلا شفت هاي وحده فجرت، اللي بعده حطوا واحدة. حطيت واحدة. هاي واحدة عيال فجرت الدنيا كلها. okay واحدة ثانية، طبعا هو مش اللي بحطهم، هاي واحدة. يا الهي، اوه ثلاثة، اثنين تقريبا، اثنين وهاي. يا اثنين، بس ما تنساش انك كنت تدرب الاول. صح. يعني فيك تقول قول 4 أو 3 من دول. والله يا الهي والله خارقة. okay اخر تجربة اللي هي ضد الدبابة الجديدة ونرجع لكم. okay شباب، قبل ما مثل ما شايفين اجينا على الحسم الاخير، قبل ما اضربه في الصواريخ حبيت اجرب اذا بتخترق ولا لا الهاي، اذا هو داخلها. كده اخترقت صح. بس على الراس اخترقت يا عيال. okay هاي شغلة مش مية مية. okay عادي. okay الحين يا عيال هو حيكون داخلها وانا حبدأ ضرب يا شباب، حبدأ ضرب كل شيء صواريخ في داخل. طبعا هاي فيها تقريبا 30 صاروخ اللي معي صح؟ تقريبا 30 صاروخ. okay تقريبا مش عارف انه يقولوا ما حد عم بيقولوا مش عارف هي 30. المهم حفضي كل شيء صواريخ عليك لحد تتفجر. okay قول لي بس تطلع عشان نشوف اذا انت كمان لما تكون داخلها. انا طلعت. okay جاهز؟ يلا. واحد. okay كده صاروا 4 5 5 صواريخ يا عيال، 5 صواريخ يا شباب. بس ما تنساش انت يا محمد ان الصواريخ بتاعت ال APC اعزى من الصواريخ العادية اللي بتبقى مع صح. طبعا يا شباب هاي الصواريخ اقوى من الصواريخ هاي اللي هاي يا شباب، اقوى من الصواريخ هاي مثل ما شايفين، اقوى من هاي، اقوى من هاي. يعني لو واحد مش هاي شايفين. okay يا عيال مثل ما شايفين تقريبا هيك وصلنا لنهاية المقطع. جربنا السيارة كتير كتير كتير، واللي حاب يعمل معنا glitch عشان يجيب هاي السيارة يحط ال ID تبعه تحت في ال comment. ويلا مع السلامة. ايوه كوكا تفضل، قول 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 تفضل. هنعمل يا صاروخ في ال APC ولا ما عملناها؟ ما شفتش؟ ايه اللي عملناها هلا نحن من شوي؟ مش انت قلت ان انا اضربك بالسلاح ان انا ادمرها؟ okay طب يلا نجربها قبل ما نقتل. يلا ليش لا؟ okay يا عيال فينك انت؟ جيبها يلا، خلي الشباب يجيبها ونرجع. okay يا عيال كنا نحن غلطانين انه فكرنا حننهي الفيديو، لا طبعا ان شاء الله هلا حنجرب تجربة اللي هو السلاح تبع السيارة هاي المدرع الزرقاء يبدا علي ضرب وانا في الدبابة الجديدة. okay كوكا يلا اضرب ابدا اضرب. وبعدين هوريهم كويس انها بتدخل جراج عشان صح، كمان انه هاي بتدخل جراج يا شباب. ما تنسوا قلت لكم تحطوا الاديات تبعكم تحت في ال comment عشان تيجوا تجربوا معي. يلا 1 2 ابدا يا كوكا. okay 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 انا مش هنا كوكا عارف. okay لحد الان انا مدرع فيها شباب. بس لو ضربتك في الجسم هتموت بسرعة. كده مت. بوف فرمت فرمت. okay اوه. طبعا شباب هاي التجربة، طبعا اخر شيء يا شباب حركب معاه في الدبابة يا شباب المدرعة وندخل فيها الجراج عشان تصدقوا انه هاي نحن مش في مهمة، نحن ب mode online. شايفين يا عيال هذا اول شيء، هذا اول شاهد، اول شيء يعني عشان اثبت لكم انه نحن في mode online في free mode وانه بتدخل جراج. okay يا كوكا انا جاهز، ما عندك غير تدخل. okay يا شباب انتم شايفين هاي هي ندخل. okay مثل ما شايفين دخلت فيه، يعني مش حامل مونتاج ولا شيء، هذا مثل ما شايفين لا قصصها ولا شيء. شايفين يا شباب انا هنا، شايفين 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 يا شباب، شوفوا شوفوا. هذا طبعا جراج صاحبي، عنده طبعا جراجات كثيرة بس هذا اقدر جراج بفضله. okay عندنا هذه مثل ما شايفين دخلت. okay شباب صراحة اذا بتيجي فيك تقول تستحق الشراء وبنفس الوقت لا. فمثل ما شايفين شباب وصلنا لنهاية المقطع، لا تنسون دعمكم ب like والاشتراك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Stormy.